بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا في كل مكان، اهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم. النهارده انا حبيت اعمل مراجعه سريعه عن جهاز لسه كنت شاريه من سوق دوت كوم في السعوديه. كنت طلبت من احد الزملاء يعني يشتروه لي، ولسه واصل لي حالا النهارده، اللي هو الجهاز اسمه S29. فحبيت اعمل الفيديو ده بس ايه اللي موجود في العلبه وايه اللي انا لاحظته. انا لسه مستلمه من ساعه، فجربته وشفت ايه اللي فيه حلو يعني، فقلت اعمل الفيديو ده لبعض الناس يستفادوا منه يعني. الجهاز علبته هي دي اللي بتوصل لها العلبة، وادي السوق، شنطة سوق اللي هي وصلت لي فيه. لو فتحنا العلبة زي كده هنلاقوا عندنا بيوصل الشاحن بتاعه. طبعا لو حضرتك في مصر لازم تشتري اللي هو المشترك اللي هيركب هنا، عشان دي طبعا مش هيركب عندنا في مصر عشان الإرث. هنلاقوا عندي بعد كده الحامل، حامل زي كده بيتعلق فيه التليفون. عندي بعد كده المروحة، وهجربها لكم، هي مروحة وساعة وجميلة، هجربها لكم دلوقتي في الفيديو برضو. عندي بعد كده الجراب، هنلاقوا بعد كده في الكرتونة المفك اللي هو بيجي فيه 4 مسامير بتربط بيهم حضرتك الظهر اللي هو ده، ادي مسمارين ومسمارين وانت بتركب الخطوط. عندي بعد كده وصلة الشاحن بتاعته. طيب كده احنا يعتبر خلصنا، فاضل بس عشان الم الحاجة دي اجرب لحضراتكم المروحة اللي قلت لكم عليها. ادي المروحة بركبها هنا مكان الشاحن، مش عارف هيتبان في الكاميرا ولا ايه، اللي هو الجاك ده، دي اللي هو الشحن بتاعه، وده الاخراج بتاعه اللي هو بتاع تشحن موبايل تاني يعني. وبفتح الموبايل عادي، بس بشغل بدوس هنا في النص دوسة طويلة بحيث تقول لي مفتوح زي كده. حتى لو حضراتكم لاحظتم، مش عارف الكاميرا هتجيبه ولا ايه، هتلاقيها ظهرت يعني. وبعد كده ادي الزرار اللي حاطين لي زرار في المروحة هنا اهو، زي ما حضراتكم شايفين، مروحة وتقريبا ساعة برضو في نفس الوقت زي كده. باجي افصله تاني عشان اقرب للكاميرا كده. اتفصل معايا الشاحن خلاص. شغال. معلش انا بصور الفيديو بس عشان لو في اصوات او كده بصوره في المحل، فطبعا الشارع بره فمش هحكم في الناس يعني، اقول لهم الصوت يعني. الموبايل زي ما حضراتكم شايفين كده، الجهاز شكله شيك. وعلى فكرة كنت كله يقول لك الوزن بتاعه، على فكرة وزنه مش عالي يعني، وزنه حلو. عندي زرار، ده زرار الكشاف اللي هو في الجنب ده، وكشاف شديد اهو. الكشاف حلو يعني. عندي بعد كده ادي الجهاز مبسط يعني ومفيش اي مشكلة. عندي ده الراديو لا بنز كده، لازم حضرتك تسحبه من هنا. ادي الراديو. عندي لو حابب حضرتك شغل التلفزيون، انا قربت كده عشان الشاشة مش عارف تجيبه ولا ايه. ادي التلفزيون اول واحد عندي. بس طبعا انا بيعتمد على الاشارة عند حضرتك. حظكوا بقى، يعني اعتقد الفرقتين اقتسموا حظ على طول. حظكوا بقى ان الاشارة ضعيفة عندي، فمش عارف اظبط الفيديو يعني، اظبط التلفزيون. عندي بعد كده عندي الراديو صوته حلو برضو. الراديو اهو.
فانا طبعا قفلت عشان حقوق الطبع والنشر الاغنيه اللي شغاله اللي هي زي كده اهي. دي بيعلي ودي بيوطي. الجهاز الصراحه جميل، البطاريه بتاعته 20,000 امبير. دي جميله يعني البطاريه. لو بصينا سريعا يعني على المواصفات في الكرتونه بتاعته، هنلاقوا الجهاز هنا عليه واتس، دي الام بي 3، دي البطارية بتاعته او الكاميرا، الفيسبوك، الانترنت والكشاف. فالجهاز هو انصح بيه للجماعة اللي هم بيسافروا كتير او البطارية بتخلص منهم في الموبايل التاني. فده تعتبره باور بانك. يعني انا عن نفسي انا شاريه كاستخدام كباور بانك، مش موبايل اساسي يعني معايا اللي هو استخدمه استخدام يومي يعني. فكده يعتبر انا شرحت الفيديو كله ووريتكم الكرتونة جاية ازاي. فان شاء الله في فيديو اخر هشرح لكم بعض الامكانيات كلها، هكون فحصت الموبايل كله و... وعرفت ايه تفاصيل كل الموبايل من جوه يعني. وشكرا، ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. وهسيب لك رابط الرابط على سوق السعودية وسوق مصر لو متاح، وسوق الامارات لو حد حابب يشتريه يعني. الجهاز في السعودية أنا شاريه ب103 ريال. كان حد صاحبي هناك يعني واشتراهولي من سوق دوت كوم وبعتهولي مصر. فالجهاز صراحة حلو يعني، بحثت عليه في مصر ما لقيتوش يعني هنا يعني. لقيت كله بيبيعوا على المواقع اللي هي زي الدبوزيل والحاجات دي مستعمل، بس ما لقيتش حاجة جديدة يعني. وشكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.